السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي حلاوة النشا. تتكون من الشكر، الفول السوداني، النشا، الفانيلا ومي شوية. طبعا الشكر ناخذ قلاص شكر، ناخذ نص هاي الكمية من الفول السوداني، والنشا 3 خواشق ناخذ. إذا عندك عائلة كبيرة تزودين بعد. هسه أول شي نكرمل الشكر. طبعا هسه سخنا التاوة وهسه ضفنا الشكر. هسه نظل نقلب بيه منها لمن يتكرمل، لمن يصير لونه جوزي. طبعا هذا شكله هو. هسه هذا شكل الشكر اللي يتكرمل. هسه نضيف المي ان شاء الله، لان انا هسه ما اقدر قدام الكاميرا، لان يعني خطر شوية، لازم شوي شوي اضيف المي. طبعا هذا هو الشكر. شوفوا الشكر والمي من ضفته هسه جاي يذوب شوي شوي. هسه راح اضيف النشا، وبعدين شوي شوي اخلطه وان شاء الله يفهم. طبعا شوفوا بنات، الماي الكراميل صار حار، فانا خليت من عنده شويه، خليت هسه بالطاسه خبطته هو والنشا. شوفوا شلون ويا الماي الكراميل صار هيك لونه. بعدين نضيفه على الماي هذا، ماي الكراميل اللي هو الشكر المذاب، والماي لازم نضيفه بعدين، لان اذا ضفتي قبل راح يتكتل. فهيك شوي شوي ما عليه، راح تخلينه ترجعينه للجدر. طبعا شوفوا البنات، هسه ضفت شو اسمه، ضفت هذا هسه جاي اخوض، وحطيت عليه شويه فانيلا. هسه شوفوا شلون ضخم، صار يخبل الريحه تجنن. هسه ان شاء الله نضيف النوب الفول السوداني. شوفوا هسه استوى هو. هسه نضيف الفول السوداني. طريقة سهلة وحلوة وما تستغرق ربع ساعة. فهسه راح ان شاء الله نخلطه ونخليه بالصحون. طبعا وهاي حلاوتنا، حلاوة النشا جهزت وصبيناها بالكاسات وسووها وعلقولي واشتركوا على قناتي. ولو انتم هالأيام ما شجعوني، يعني انا هو لايك يعني واشتراك، يعني ما راح يصير شيء. فيعني فضل من عندكم، واذا تودون العمل الله عليكم. مشكورة وألف عافية.